سلام. وين هذا الموديل؟ 42 42. السلام عليكم حبابي، اصبحنا واصبح الملك لله. Bon، موديلات الباربي، الباربي دخلت، استراس دخلت، super soft تاع القطيفه، تاع القطيفه دخلت، والديور دخلت. les modèles اللي كملوا البارح حشيه، اللي جاو في ال retard وما صابوش les couleurs، ماشي ما صابوش ال modèle، les couleurs كانوا كاملين. الموديل انا نجيبو ب la quantité. عاود دخل ديور وعاود دخل استراس وعاود دخلت الباربي ودخلوا معاه واحد الموديل تاع سكادا. عطيني تشوف نوري لهم بالخف. طلعونا ال live خوتي وبارطاجونا ال live، يوميا يدخل جديد عند بوتيك ابراهيم. زدنا حطينا واحد الخمسة تاع les modèles جدد. جيبي لي غير حبه حبه حبه. خلي كراطين تم على قلاحتهم، كرتون اللي كنت خليه تم صح. جيبي لي غير حبه حبه. دخلوا واحد الربعه تاع les modèles غاليين، سينما تاني في ال original، شابين بزاف، دخلوا قاويين غاية كاع. هاي ديور هادي تاني واعرة. ثاني غير حبه حبه هنا، حطي لها هادي، بدلي لي la couleur هادي، بدلي لي la couleur تاعها. طلعوا لنا ال live خوتي باش نوريكم. و les ensembles دوك نجيبوهم هادوك، غادي نبيعهم لكم 45000 ensemble. هذاك ما نبيعها لكم 50، دوك غدوه ولا ما غد نهودها لكم. راني عارف لكم تهضروا عليه وينه، دوك نجيبها لك كاع ما تدوخيش. على بالي البرد راه بدا، دوك نبداو لكم. حطي لي ديور هذه دخلت، ديور دخلت ب les couleurs تاعها، طويلة وافيه عريضة شابه بزاف. في الديور les couleurs تاعها كاينين. هذا la gamme تاعها 150، فيها ال mauve، ال vert، grenat، bleu nuit، bleu foncé، هذا bleu roi، grenat، ال aubergine. هاي توصيل 58 ولايه، اصحاب الجملة وال détail وال détail. يلا هذا الموديل الزاوج والثالث غدو ان شاء الله يدخل. هذا الموديل الزاوج فيه كاع الالوان تاعه 150، توصيل 58 ولايه، à part لاصحاب الجملة ولا اللي يشرو فوق اربع حبات. بصح تقولي لي ارسل لي حبه كيما هذه، ما عنديش كي نرسلها لك، حنا فايدتنا قليله بزاف. طولك الله. عارفي باللي خويا راه داي معاك فايده شابه. انا هذه ما نبقاش نرسل لك بالحبه، à part فوق 4 pièces ولا جمله. C'est bon اختي. كاين ديور، كاين هذا، كاين هذا ثاني دخل قوي بزاف. هذا ثاني 150 mille كيف كيف. يا هذا محبوب الجماهير عاود دخل، يا درا كي راهي في الالوان تاعها ثاني 150. Bon، هاد السلعة دخلت نهار الخميس، درنا live، جاو عندنا الجمعة الغاشي الله يبارك، كملناها بالجمعه. نقصوا علينا الحد، نقصوا علينا الحد. دخلت هذه ثاني بالالوان تاعها ثاني دخلت كيف كيف 150. هذه ثاني شابه بزاف. كاميرا مرة قادبها ب les manches معمرين، هذه تاع الكرافاطه شابه بزاف ثاني. الالوان تاعها كاينين 150 mille، في ال manches معمره، بال manches عندك كي دايرة شابه شابه، جاية بدعية قيمة بصح تاع كوزينه تاع كل يوم، تقدي تلبسيها كل يوم بصح ماشي غالية بزاف، زعما قدي كيما يقول لك غير تم. ودخلت المحبوبة. المهم صحاب hors ولاية التوصيل قلت لكم كاين 58 ولاية، à part اللي تشري فوق 4 pièces ولا تشري جملة. عندك كي دايرة في الفيرزاتشي، في الشانيل شابه بزاف 150 150 كيف كيف، ما تخلعي ما والو. 150 طويلة عريضة chargée شابه بزاف، ال manches strassées. المهم نقية ماشي سومتها خوتي باش تكون على بالكم. هذه جملة دير 145 140، جملة يبيعوها لكم بهذه السومه. حنا détail جبناها لكم ب 150 mille. هذا الموديل الثالث محبوب، محبوبة الجماهير البارح الدبزه عليها. هاك 110 mille خويا، 110 الباربي 110. هذا الباربي ثاني ب les couleurs تاعها كاع 110. المهم درت لكم live parce que البارح جاو les clients في ال retard تاع 7 ونص 8 لقاو السلعة les couleurs تاعها، les couleurs كاملين. المهم جبنا لكم les modèles تاعها. هيا لهنا زدنا وفرنا لكم موديل تاع هذا سكادا، داك الشباب ثاني شباب بزاف. يا درا كي داير، يا درا سكادا بالحجره كي داير راه يبان. ولي شوية الرب الى البروسات راهم غاملين، وليت شوية الرب يا درا سكادا كي داير بالصدر pyramide هذا وبالاستراس في ال manche. الله يحفظك يا درا bonne noir صاحبي اجي شي علينا بدعية وبيجاما. يا درا هذا modèle top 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 شباب بزاف خوتي. هذا في السكادا، درت لكم بهذا السوم. هذا الموديل الاول تاعه، كاين الموديل الثاني تاعه. واه. هاكي. هذا امانتك. دخل جديد، هذا شباب دخل جديد. ماشي غير la voix تاعك اللي تسمع، غير la voix تاعك. لا لا اختي، جاية en forme اليوم الصباح. هذا شوف كي داير، فصدر جيلاتين، فصدر جيلا، روحي باش روحي دوك تجي عندك. فصدر جيلاتين، هذا في السكادا، في هذا الصدر هذا نحسبوه لكم 170 الف، 170، c'est bon. فصدر جيلاتين اللي يبيعوها لك 240، 250، ب 170 الف، بيها بالحزامه تاعها، c'est bon خوتي. زيد دخل هذا، هاد السلعة خوتي هاد قنبيطه، هاد السلعة كاينه في قنبيطه وكاينه شوبو، غادي دروك تهود القنبيطه. هاد السلعة خلي هذا ثاني تاع القفله اللي كمل، عاود وفرناها لكم بكاع les couleurs تاعها، كاع les modèles. هذا boutonné بالقفالي، وكاين ال simple تاعه، ال simple 95 وبالقفله هكا 110. ها هو طويل شباب بزاف. المهم هاد السلعة تلقوها في قنبيطه، مور الدور، مور صلاة الدور تلقوها في قنبيطه. صحيح خوتي، مور صلاة الدور هاد السلعة كاع تلقوها في قنبيطه. ودخلوا اربعة تاع les modèles غالي هادي دوك نعطيها. صبري ماما نكمل الله. دوك نوخر وروعي شوفي على روحك. هادي دخلت الاولى شابه بزاف، هادي في l'original، هادي ماشي local. لا عاودي ولا ودخلت هادي الزوجة في الفلسطينيه، شابه بزاف تاني، شابه بزاف. ودخلت هادي المحبوبة الجماهير، هادي واعره، هادي خدمناها في كاع الشركات، هادي دارت لي في كاع les الشركات، كاع les importateurs اللي خدموها، جبتها هاد السلعة تاعهم، هذا الموديل كاع الموديلات تاعهم داروا. المهم كاينه هاد السلعة بقوه، مرحبا. ايه هادي قلت لكم سومي، هادي ثاني c'est vrai. وكاينه الاخرى تاع les strass، غدوه ان شاء الله تكون كاينه، معناها الرك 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 يهضر هذيك الشاب. هادو كاع عندنا تصاويرهم، صحاب التوصيل اللي باغي يدير commande، هادي عندنا تصاويرها. انا نهضروا على صحاب الجملة ولا اللي يشرو فوق اربع حبات، صاي توصيل ولا commande في الارقام تاع الواتساب. ما تعيطيليش في التليفون، ديري لي message ولا رسلي لي vocal في الواتساب. ردوا على خواتاتنا، راه كاين quatre numéros، ما نقدوش نرفدوا على كاع les appels، عندنا la charge bizarre في التليفون. اللهم رانا نفهموا فيكم حاليا، ما تعيطوش في الارقام هذوك، الارقام تاع الواتساب، يا رسالة يا رسالة صوتيه، صاي اختي، ويفهموك على كاع les détails، وسلعتك توصلك حتى البيرويات تاع كازيتور ولا ياليدين. حنا كثريا نخدموا مع كازيتور، c'est bon خوتي. كازيتور راهم كيما يقول لك راهم ملاح في التوصيل، ما شاء الله عليهم، صوالحك يوصلوا مريقلين ويكونوا منظمين. صاي خوتي، ما عليها غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. اللي باغية تجي مرحبا بها، تفطر وتصلي الظهر تاعها وتجي. كاينه سلعه شابه بزاف، بسم الله ما شاء الله. قنبيطه مور الظهر ثاني تكون كاينه هاد السلعه. سلام.